برا يرحم والديك يا بشير، برا يرحم والديك يا سي بشير، برا يرحم والديك يا جلاصي السيد مضروب وعدى احسن ماتش في تاريخه. واحلى تحية للرجال الكل، الاهلي في بلادهم قهرناهم وعملنا من عذابهم صنعه، خليناهم يبكيوا مقهورين لتوا. كيفاش الترجي النادي الوضيع كيما هما قاعدين يقولوا ركب عليهم في بلادهم واعطاهم بالثلاثة بالثلاثة يا حبيبي بالثلاثة. 1 2 3 هوبا. واي اي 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 3 3 3 بس 3 3 3 بس 3 3 واي اي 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 بالثلاثة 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 يا حبيبي بالثلاثة. واحلى سلامه لبن. صحيح الترجي في الشوط الليلي لعب دفاع متاخر وقبل برشا لاعب، وكان حتى نجم يخرج مهزوم 5 ولا 6-0، لكن عندنا سي بشير اللي ربي فضله اللي خلانا في الكورسه وخلانا جونا باهي. اما الحمد لله في الشوط الثاني ال coach عدى message positif قوي برشا، الولاد هبطوا مش جواعة برك، كلاوها تيران ماكلة. دنهو بدا المهرجان وكمل عليه تقا جاب بيلانتي ماركاها توغاي، وكمل عمك جلاسي اللي بالحق يرحم والديه مرة أخرى، السيد يلعب مضروب وبوجيعة. السيد قالك بعد الماتش كل passe نعديها بوجيعة، وعدى أحسن ماتش. وكمل على هدايا ماركا بونتو، ومش أي بونتو، ماركا أقوى بونتو في تاريخ المواجهات بين الترجي والأهلي، أول ربح بين الترجي والأهلي في القاهرة في عقر دارهم. ولا وحاجة أخرى، أول مرة الترجي في القاهرة تمركي أكثر من زوز بونتو، تمركي 3 بونتو. بين الميتونات المحللين وجمهور الأهلي يقول لك الترجي مات والماتش ساهل وباش نترشحوا والترجي مش موجود وهذايا فرصتنا ودرشنية، لكن الترجي ظهرت لكم بأبشع الوجوه وخليتكم أقزم فريق في إفريقيا بكامل احتراماتي. شوف باش نكونوا واضحين، راهو مش أي فريق يجي للقاهرة ويربح الأهلي 3 ويترشح. عملت السيح ليتوال 2007، لكن بالحق المهمة راهي صعيبة برشا. راهو الأهلي أحسن فريق في إفريقيا نحبه ولا نكره، تجي الترجي تعطيه 3، وأول مرة زاد كيف كيف، وأول مرة الترجي يربح الأهلي رايح جاي كيما يقولوا هما، رايح جاي 1-0 في راس و3-2 في القاهرة. وبربي message اللي يقولوا الترجي ما تربحش في العواشر، ها شنو إحساسك تو؟ هاي جاتك أحلى إجابة، هكا صح عليها سي بشير في première mi-temps، وهكا كابونيس صحح لك عليها جلاسي. وديما وقت جاتنا نلقاو رجال واقفة، نعرفش كنا تذكروا معايا طرح مازمبي وقتها بن شريفية عمل كل شيء باش خلى مازمبي ما تماركيش، وترشحنا ضدهم وقت ربحناهم 1-0 في رادس وماركيه البلايلي، وفي ال retour ما عرفش قداش من l'occasion شاتهم وبن شريفية ما خلاهمش يماركيو. نفس الشيء صار البارح بين الترجي والاهلي، ربحناهم 1-0 في رادس، لكن في ال retour صحيح ماركيو زوز، لكن زاد بن سعيد شد 7 كرات البارح اختار نتاع بونتو. الحاصل هكا ترجي بعثت message قوي للناس الكل، والناس الكل تو باش تعمل برشا حسابات للترجي، وهذا اللي نحبوه احنا، الناس الكل لازم تخاف منا. تو خلينا انا مازلنا فرحانين جونا باهي، مش اللي يجي كيف ما قلت لكم يربح الاهلي في القاهرة ولا وزيد يربح الاهلي رايح جاي، صعيبة برشا. توا عندنا سان داونز هي الاقرب باش نلعبوا لها في demi-finale، عملناو نتذكروا شنو صار ضدها وخسرنا ضدها معناتها 1-0 في بلادهم و0-0 في رادس. لما حاله كان عندنا بونتو كان ينجم يكون validé، لكن اللي صار ما يسالش. عندنا revanche كيما خذيناها ضد الاهلي ان شاء الله نعاودوا ناخذوها ضد سان داونز، وكانت رشحنا ضد سان داونز راهو بنسبة 90% الترجي باش يربح الخامسة. حتى بيراميدز اللي كانت مؤهلة باش تهز ال titre خسر ضد الجيش الملكي البارح. المهم الترجي البارح قال كلمته، واللي يحب راهو يهز ال Champions League راهو لازم يربح الناس الكل، ما يخاف من حتى واحد، وما لازمناش نعاودوا الغلطة اللي عملناها ضد الاهلي في ال première mi-temps، خاطر دخلنا خايفين، الولاد ساقيهم الكل مكبله، خايفين لا نقبلوا بونتو، لين جا البونتو نتاعهم معناتها في درجين لعب قبلنا احنا بونتو. الاهلي كان اللي رجعت شوية لتالي ما عادش تحب تجازف اكثر، لكن هذا ما يمنعش اللي يكملوا المحاولات نتاعهم، لكن بشير كان حاضر. اما كيف deuxième mi-temps قررنا باش نلعبوا l'attaque، لهنا كل شيء يتبدل، ورينا الترجي بوجه اخر. علاش؟ على خاطر الترجي هو اكثر فريق يصنع فرص اختار ضد اي فريق لعب له، ماهوش قاعد يسجل برشا صحيح، لكن هو اكثر فريق يحب يلعب l'attaque راهو يوصل، والحمد لله البارح وصلنا ومركينا 3. الحاصل هذايا الترجي نحبوا ديما نشوفوه واللي نعرفوه بطبيعتنا تعودنا عليه، ديما الترجي يلعب l'attaque وبال manière هذايا. قولوا لي انتم شنو رايكم في الماتش، وهل تتوقعوا ان الترجي نجم يوصل ال finale ويهز الخامسة؟ انا توقع الشخصي الترجي قادرة بنسبة 99% تهز ال Champions League. ال1% اللي بقاو هو احنا الوحيدين اللي نجموا نخسروا رواحنا. كان باش نعاودوا نلعبوا بنفس ال manière اللي لعبنا بها ضد الاهلي، هذيك حاجة راهو تنجم تقلقنا برشا في قادم الايام. هكا هاو شباب، واحد عدى احسن عيد، عدى احسن ليلة في حياته، ان شاء الله يا ربي نكملوا هكا ونهزوا الخامسة. هكا في خاطر الجمعية ما تحرمنيش من ال like والاشتراك، نتقابلوا في فيديوهات اخرين. سلام والترجي يا دولة. ريت الاهلي نادي القرن، نحن غول افريقيا.